النهارده المطره طبعا زي ما انتم شايفين في الوطن العربي حابين نسيطر على المطره. هنجيب جرار ونقطع الموضوع ده ونبقى حلينا المشكله وسهله. مش عايزين الحل بسيط، هتجيب جرار وهيشيل الطين بالميه وتبقى انتهت المشكله. ولا انت مش معايا يا حاج عبد الحسيب؟ لا معاك بس خلي الراجل ده يعدي بدل ما يقع. طب عدي يابا عدي يابا استنى يا بكر بدل ما يقع الراجل الكبير ده. المشكله بسيطه مش محتاجه تفكير. احنا استسخنا سخانه وجبنا جرار وهنجيبه وهيشيل الطين. يلا يا حاج عبد الحسيب، ايه الوضع بعد المطره الغزيره دي؟ يا حاج بكر جايبين جراتنا وجر في الشوارع وقطعنا الكهرباء عشان السكان. احنا هنظبط البلد، مفيش حاجه اسمها نطره تأثر في الصعيد، ده كلام فاضي. الصعيد مسيطر على النطره في النطره برضه. وقطعنا الكهرباء عن البلد النهارده عشان ما حدش يتكهرب، والراجل الكبير ده واقف على جنب هاته عشان ده خايف احسن يقع وقطعنا النطره وهنقطع النور عن البلد عشان النور مع الميه هيعمل بوم بوم. وقف يا ابني.